أنا ماني مجنون، أنا مالي مجنون، أنا مالي مجنون، مالي مجنون، أنا مالي مجنون. مزحة مزحة. يا محلاها الحرية، يا محلاها الحرية، يا محلاها الحرية، ويا محلاها الحرية، وسوريا نادت فيا رب السما محيية، سوريا ردوا عليا، يا محلاها الحرية، سوريا حرية وبس. وشامينا لا تهتمي، بديك بروحي دير الزور منذر سلفي منذر. يلا يا الحرية، يلا يا محلاها الحرية، وطق وموت وبعثية، والأسد فقد الشرعية، راحت المحسوبية بثورتنا السلمية، يا محلاها الحرية، يا محلاها الحرية. ماذا سأفعل؟ ما هذه البلوى الذي حصلت؟ من أين أتتني هذه المظاهرات؟ الله يرحمك يا والدي العزيز، لو أنك موجود لنهيت الأمر بثواني. ماذا سأفعل؟ بسيطة كتير، حلها كتير بسيط. 23 مليون سجين، منهم مليون بيخافوا البقية وبيبطلوا يطلعوا مظاهرات. أين ذهب هذا الشيطان؟ لا ترد عليه، لا ترد عليه أبدا. هيك أنا برأيي تقطع الكهرباء والاتصالات عن كل سوريا، وهيك ببطل في تلفزيونات وتليفونات، وما عاد في قنوات مغرضة، وهيك ببطل في مظاهرات. لا ترد عليه، هذا تفكير شيطاني متخلف. هي صارت دقة قديمة. أنا برأيي تقتل كم واحد من المظاهرات، وهيك بيخافوا البقايا وبيبطلوا يطلعوا. شو هذا الحكي؟ أنا برأيي تعرف شو؟ ماذا؟ دمر كل الجوامع، بتبطل العالم تطلع مظاهرات. شو انت عم تقول؟ انت رح تخليه هيك يعمل مصيبة كبيرة، رح تروحنا بداية. انت اللي دقة قديمة، شو عم تحكي انت؟ وجدتها! رح اقتل كل يوم 30 واحد من الشعب، 10 من الجيش، 5 من الشبيحة، وكم من حبكجي. بعدين بنعتقل قد ما فينا من المتظاهرين، بنسلخ جلدهم، بعدين بنطلعهم مشان الناس اللي برا يشوفوهم، وهيك بيحكوا للعالم شو عم يصير وبيخافوا، واللي برا بنقول عليهم بنفس الوقت انه نحن فرجنا عنهم كمعتقلين. بنرضي الرأي العام العالمي وبنقول عملنا اصلاحات. منعذب كم طفل، منشيل اعضائهم التناسلية، منقلع اظافرهم، منخلي كل العالم يشوف الفيديو، وهيك بيصير في هرج ومرج، هرج ومرج. منقول عصابات مسلحة، سلفيين، منفجر الكنايس والجوامع، وهيك الكل بخاف من بعضه. منحرق كم واحد، منهشم عظام كم مثقف، منهدد كم ممثل. منموت كم واحد تحت التعذيب، منقصف المدن، منشرد الناس، منفلت الشبيحة، منخليهم نعطيهم حريتهم، يقتلوا، يغتصبوا، يحرقوا، يسرقوا. بدنا ندمر العالم. شو رأيكم يا سياطيني؟ انت واحد مجنون، اعوذ بالله من بشار الرجيم، انا لازم اهرب. لا تقتلني، لا تقتلني. يا سياطيني، يا سياطيني، أنا مالي مجنون، أنا مالي مجنون، أنا مالي مجنون، مالي مجنون، أنا مالي مجنون، أنا مالي مجنون، مالي مجنون لك يا جماعة يا شياطيني، أنا مالي مجنون، أنا مالي مجنون يا جماعة، أنا مالي، أنا مالي مجنون، أنا مالي مجنون، أنا مالي مجنون، مالي مجنون، أنا مالي مجنون. هي الطوارئ شلتها، ارحل. قانون أحزاب شكلته، بس اسمعوني كذاب، بس اسمعوني كذاب. بكرة المازوت رح رخصوه، ارحل. والميكروب رجعوا ب5، بس اسمعوني كذاب، بس. اسمعوني. كذاب. أنا رئيس الجمهورية العربية السورية، وهذه هويتي. أعلن انشقاقي عن الشعب السوري المجرم. كذاب. من شان الله. ارحل. لك آخر مرة. ارحل. على حب الله. ارحل. طيب شو بدكم؟